السلام عليكم خوتي. كما كتشوفوا دابا راه كنت غير شاده الطريق وفجاة تلاقاو هاد حادثه السير ديال واحد الرموك هاز مسكين voyage ديال البريك الياجور اللي هو الياجور، كل واحد وشنو كيقول. المهم كما كتشوفوا حادثه السير، نتمنى ان غير السيد يكون بخير على خير. مسكين ما شاء الله، رموك كبير كما كتشوفوا معايا هانتوما ما شاء الله. وصافي هانتوما راه مسكين السيد غيكون ضاع بزاف. نتمنى غير يكون السيد بخير على خير، هادشي اللي كنطلبوا من عند الله. هانتوما كما كتشوفوا بزاف، نتمنى ان السيد يكون بخير على خير. هانتوما كما كتشوفوا مسكين ما شاء الله، الصراحة صعيبة بزاف بزاف. شوف شحال ديال الياجور، ونتمنوا غير ان السيد يكون بخير على خير، هذه هي اهم حاجة، وان شاء الله يكون بخير على خير. شوفوا الرموك راه على قدو تبارك الله، راه كبير تبارك الله ما شاء الله، ونتمنى ان السيد يكون بخير على خير. راه كما كتشوفوا راني كنشارك معكم اي حاجة، راه كنت غادية غير صدفة وانا نتلاقى هاد حادثه السير وقلت علاش لا ما نصورهاش. وهاد حادثه السير جات في الشارع ما بين الطريق الراشديه اللي جاية من الطريق الراشديه، تما فين وقعت حادثه السير كما كتشوفوا. نتمنوا ان السيد يكون بخير على خير، وشكرا بزاف. واللي ما تابونا يتابونا عندي. وكما كتشوفوا هاد الحادثة راه قدام مقهى الشرق، وشكرا بزاف على التشجيعات ديالكم.